صحيح هو ضيفنا النهارده ده تالت حد ماشي اهو اهو والله اهو اهو بسم الله الرحمن الرحيم ده الحته التانيه يا لطش لا الخير هنا كتير بس نرجع نشكر برضه راجل محترم الاستاذ احمد سعيد بورسعيد ماشي اهو الحته التالته يا جماعه ماشي ومش هنقول على المكان اسامه منسي بس مش هنقول على المكان برضه يا اسامه ماشي مع السلامه اهو دي جزء من المجزره بتاعت احمد سعيد في بورسعيد اهو يا منسي اهو يا اسامه يا منسي ده دي حاجه بسيطه كده بس عشان الحبايب اهو يا اسامه اهو بسم الله ما شاء الله الله اكبر ذكر اهو يا اسامه وانت ايتين بسم الله الرحمن الرحيم اهو يا منسي